عليكم مرحبا بكم في الفيديو تاع اليوم غادي تكون شرح مبسط للدرس ديال الباسي كومبوزي اللي بزاف اللي كيوحلوا فيهم. اليوم غادي ندير لهم شرح مبسط وامثله ليه. اولا غادي نقراو النص وغادي نستخرجوا منه غادي نجاوب على هاد الاسئله ديالو. غادي نستخرجوا منه لي فيرب كيكونوا الباسي كومبوزي وشنو هو لو باسي كومبوزي ومناش كيتكون لو باسي كومبوزي. ويا بلا ما نطول عليكم يلا نبداو. Le passé composé. Hier soir, deux hommes masqués ont cambriolé un appartement situé au 4e étage d'un immeuble dans le quartier Ma'arif à Casablanca. Ils ont entré dans l'appartement par le balcon en se servant d'une corde. Ils ont pris une grosse somme d'argent, puis ils sont sortis par la porte. Le concierge de l'immeuble n'a rien remarqué. غادي نجاوب على الأسئلة ديالو. Observe les verbes soulignés. De combien d'éléments sont-ils composés؟ هما هادو les verbes soulignés هما هادو. ناخدو مثلا هذا il est composé de deux éléments. Quels sont ces éléments؟ C'est l'auxiliaire et le participe passé du verbe conjugué. Complète le tableau suivant et classe ces verbes selon qu'ils sont conjugués avec l'auxiliaire être ou avoir. Cambrioler, est-ce que c'est un verbe conjugué avec être ou bien avec avoir? Cambrioler, on. On, c'est l'auxiliaire du verbe. C'est l'auxiliaire du verbe avoir. هو هنا. غناخدو عاوتاني ils sont entrés. هنايا le verbe être. ها هو درنا هنايا. شنو اخر؟ sont partis. ها هو درنا هنا حيت avec conjugué avec le verbe être sont. وعندنا عاوتاني entrer. c'est le verbe avoir. ها هو درنا هنا. a remarqué. ها هو a remarqué وين؟ n'a rien remarqué. a remarqué. est conjugué avec le verbe avoir. ودابا غادي نشرحو شنو هو لو فيرب شنو هو لو باسي كومبوزي. بسم الله. اذا كنا كنعرفوا بلو باسي كومبوزي كيتكون من دو زيليمون. شنو هما هاد لي زيليمون؟ sont. les éléments sont être, l'auxiliaire être ou avoir. هادو l'auxiliaire هذا هو l'auxiliaire وكيتكونوا من le participe passé du verbe conjugué. ok. ناخدو مثلا شي exemple. l'infirmière اولا ناخدو شي مثال مبسط اكثر. مثلا le train est parti à 9h. فينا هو لو فيرب هو هذا برافو. مناش كيتكون من l'auxiliaire être وكيتكون من le participe passé. certains verbes qui se conjuguent avec être et d'autres avec avoir. كاين شي فيربات كيقدروا يتكونجوغاو مثلا مع être و avoir في نفس الوقت. ناخدو مثلا مثال. هذاك الشيء على حسب الجمله كنشوفوا واش لو فيرب واش ديتا ولا غادي نشرحوا هادشي. مثلا le voyageur est monté dans le train. le voyageur est monté dans le train.
إذن هذا l'auxiliaire être باينة اي هاو اي وعندنا عاوتاني نفس لو فيرب غادي نقولو مثلا شنو قيسة لو فواياجور مثلا لو فواياجور المسافر a monté ses valises dans le train. شفتو هذاك الشيء على حساب الجمله لو فواياجور est monté dans le train يعني دار واحد لاكسيون دار واحد الحركه ولو فواياجور a monté ses valises dans le train ما دار حتى شي حركه لي فاليز هما اللي تحركوا a monté هذا l'auxiliaire avoir avoir ندوزو شي حاجه اخرى مثلا خصنا نتابعوا لاكورد حاجه ثالثه هي لاكورد ثم لاكورد خصنا نتابعوا لاكورد le participe passé des verbes conjugués avec l'auxiliaire être s'accorde en genre et en nombre مثلا الا كان féminin كنزيدو الا كان féminin كنديرو كان masculin كنخليه هو ضد ديالها masculin كان masculin ما كنديرو والو كنخليو لو فيرب كيف ما هو عاوتاني كان pluriel féminin شنو كنديرو اس كان masculin هنا كيوقع واحد التغيير ما كنزيدو نيشان اس ما كنديروش ولا شي حاجه ناخذ مثلا مثال ils ont parti à l'étranger يعني ذهبوا مشاو للخارج يعني مشاو للخارج إلا زون ما هنايا شنو درنا زدنا اس حيت بلوريال ناخدو عاوتاني نخليو نفس الجمله ونكتبو elles sont parties هنا شنو غنديرو غادي نزيدو اس ديال الفيمينا حيت فيمينا عندنا ال وعندنا غنزيدو اس حيت عندنا لو بلوري elles sont parties à l'étranger مثلا ناخذ مثال اخر مثلا ماريا مثلا خلينا نفس الجملة أبا بارسي أليت لا درنا خطأ هنا شفتو درنا خطأ هنا ماريا est partie نعم ستي est partie شنو غنديرو عندنا هنا فيمينا غادي نحدو بعدين ماشي نحدو لو جونغ ولا نومبر ديالو هذا عندنا هنايا féminin singulier féminin غادي نزيدو singulier ما غنديرو والو parti à l'étranger عاوتاني les filles مثلا les filles ont parti غنحدو عاوتاني النوعية ديال لو جونغ ولا نومبر ديالو عفوا féminin pluriel هاد المرة sont partis غنزيدو ديال الفيميون غنزيدو اس ديال البلوري ils sont partis à l'étranger واحد لا ريغل الاخرى حاجه الاخرى اللي تبقى لينا هنايا دابا واللي هي لو كومبليمون دوبجي ديريكت واللي كنصحكم تنتبهوا لها بزاف مثلا ناخذ مثال ركزوا معايا مزيان il a aimé les pièces de théâtre qu'il a vu qu'il a vu
cet été. تبالي من الأحسن نحط لكم أحسن نعطيكم شي مثال آخر، لا ماشي مشكل نقضيوها بهذا. هنايا غادي تقولوا لي بلاتي اس. هنا تقولوا لي شنو درتي، هنا تقولوا لي انت خطأتي، راه درتي هنايا فو عندك إل ودرتي لا كورد، ولا كورد كديروها مع لو فيرب ات لوكسيليير اتر. اذا كنقول لكم هنا لا، ثم لا. علاش انا درت لا كورد؟ كان حيت عندنا كومبليمون دوبجي ديريكت، كنسطر على كومبليمون دوبجي ديريكت، كنسطر عليه. ملي تيكون عندنا لو كومبليمون دوبجي ديريكت ديما ودايما كنديروا لا كورد. ملي تيكون عندنا كومبليمون دوبجي ديريكت دايما، ملي تيكون عندنا كومبليمون دوبجي ديريكت ورا قبل لو فيرب ديما كنديروا لا كورد، دايما كنديروا لا كورد. بحال هنا il a aimé les pièces de théâtre. عندنا سي او دي جا قبل لو فيرب avoir. عندنا avec l'auxiliaire avoir نديرو لا كود حيت كيقبل منه سي او دي. كنتمنى يكون عجبكم هاد لا فيديو، شرح مبسط يعني لو باسي كومبوزي. كنتمنى تكونوا فهمتوا الدرس ديالنا لو باسي كومبوزي. وما تنساوش تدعموني بواحد اللايك وتفعلوا وتضغطوا على الجرس الاحمر باش تشجعوني اكثر ندير المزيد من هاد لا فيديو. وهكذا كان لا فيديو ديالنا، ما تنساوش تابوناو في لاشين وديروا لايك مزيد من التشجيع، وضيفوني في الانستغرام ديالي غادي نخليه لكم لتحت في لا ديسكريبسيون. وباي باي، نتلاقاو في لا فيديو جايه.